عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 906. ولا زلنا في محور الجذور التاريخية للحديث البائس: ما رأى منكم منكرا فليغير. وعنوان هذه الحلقة: الخليفة المتوكل يجعل السنة دينا رسميا للدولة. على نفوذ الحنابلة في عصر الخليفة المتوكل، مع أن ابن حنبل نفسه كان غائبا وكان مستخفيا وكان متواريا، وأصبح بلاده من أول من ضربه هو ساب كل حاجة. لكن طبعا اتعملت له شهرة كبيرة، لأن من مصلحة الناس إن هم يعملوا منه أسطورة يعني. بعد إفراج عنه اعتزل أحمد بن حنبل في بيته طيلة حكم الخليفة المعتصم، وتولى الخليفة الواسط سنة 227 فأحيا موضوع خلق القرآن، فهرب أحمد بن حنبل من بيته وعاش مستخفيا 5 سنوات إلى أن مات الواسط سنة 232. وبين جاء المتوكل وعمل بقى الدعوة إلى نشر الأحاديث واعتبارها دين، وأوكل المهمة للقادة المعتبرين، وأرسل قادة أهل الحديث إلى الآفاق يبشرون بالأحاديث في سنة 234. لما نراجع أسماء الناس دول لا نجد فيهم أحمد ابن حنبل، لأن أحمد بن حنبل اعتزل. هو راجل طبعا راجل رشيق الثقافة، يعني جاهل يعني. وطبعا احنا أثبتنا كما قلنا أن الحاجات اللي عملها ابنه مش هو. المهم، في أحداث 234 يعني فيها وفي هذه السنة أظهر المتوكل السنة ونشر الحديث، وفيها أشخاص المتوكل الفقهاء والمحدثين، وكان فيه مصعب الزبيري وإسحاق بن أبي إسرائيل وإبراهيم بن عبد الله الهروي وعبد الله وعثمان ابن محمد ابن أبي شيبة، وكان من حفاظ الناس. خلي بالك من الأسماء دي. فقسمت بينهم الجوائز، يعني ادوهم فلوس، وأجريت عليهم الأرزاق، وأمرهم متوكل أن يجلسوا للناس وأن يحدثوا بالأحاديث التي فيها الرد على المعتزلة والجهمية، وأن يحدثوا بالأحاديث في الرؤية، يعني رؤية الله يوم القيامة خلافا لرؤية لرأي المعتزلة. فجلس عثمان بن أبي شيبة في مدينة المنصور، ووضع له منبر فاجتمع عليه نحو من 30,000 العوام بقى. وجلس أبو بكر بن أبي شيبة في مجلس الرصافة فاجتمع نحو من 30,000 العوام برضه. طبعا واحد بنسمع بقى ويسجل بقى، والأخ عثمان بن أبي شيبة يقول لك: وحدثني فلان عن فلان عن فلان أنه صلى الله عليه وسلم قال كذا، والناس تكتب وتصدق. وأخوه برضه الأستاذ أبو بكر بن أبي شيبة في مجلس الرصافة يقول لك: وأخبرني فلان عن فلان عن فلان، والناس تكتب وتصدق ويبلع. ويقول الجوز أيضا في سنة 34 و200: نهى المتوكل عن الكلام في القول القرآن، وأشخص الفقهاء والمحدثين إلى سام الرأي من محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب وابن أبي شيبة ومصعب بن زبير، وأمرهم أن يحدثوا ووصلهم، يعني اداهم فلوس. ابن حنبل بقى ما كانش في وسطهم، ما كانش من ضمنهم. ليه؟ مع أنه كان مطلق الصراحة ومتمتعا بالشهرة والاحترام بعد الاضطهاد الذي عاناه، لكنه كان أضعف من أن يقف في مكان ويتحدث، مع أن طبعا له شهرة وله الاحترام وناس عايزة تشوفه، لكنه كان ضعيفا، وكان كما قلت كان رشيق الثقافة، وظل بقى بعيد عن كل حاجة لغاية لما مات سنة 241. هنا هنلاحظ أن أهل الحديث دول بقى ينقسمون نوعين: قادة يخترعون الحديث، وبعدين بقى عوام يسمعون الأحاديث ويكتبونها وينشرونها. وكان ينصب للقائد منبر ويجتمع حوله عوام أهل الحديث بعشرات الألوف يكتبون عنه كما يقول، كما لو كان ينطق بوحي السماء. ونلاحظ أن آل شيبة اللي هم أحفاد القاضي العباسي أبي شيبة كانوا قادة أهل الحديث ذلك الوقت، وأصلهم فارسي من قسط، وكان أبرز من عهد عليهم المتوكل بنشر السنة، ومن ضمنها طبعا بصبع أحاديث تصب في صالح العباسيين سياسيا وليس مجرد حرب المعتزلة وتيجي السنة. ومنهم عثمان بن أبي شيبة هو شيخ البخاري وشيخ مسلم وأبي داود وابن ماجه وكثيرين. وأما أبو بكر بن أبي شيبة فقد كان شيخا لابن حنبل من قبل،
مع أنه كان من أقران ابن حنبل في السن ومولده، ومن تلامذته البخاري ومسلم وأبو داود وابن ماجه والنسائي ومحمد بن سعد الكاتب. يعني هذه بقى نموذج لآلات احترفت الكهنوت وحققت به مكانة وحافظت على هذه المكانة. أما ابن حنبل ما كانش كده. ابن حنبل كان أبوه فارسي من منطقة الري بالفارس، وجاء إلى بغداد بزوجته الحامل، فرت له ابنه أحمد بن حنبل في وسط فقير من أحياء بغداد، فعاش يحمل يعني الشعور بالنقص ومستريحا إلى هذا. إذن بقى الخليفة المتوكل هو أول خليفة حنبلي، هو الذي نشر الحنبلية، وهو الذي اضطهد خصوم الحنبلية، وهو الذي أرسل يعني الدعاء بنشر السنة، وهو الذي جعل السنة دينا رسميا. بعديه بقى أصبح بقى التعبير السائد يقول لك الكتاب والسنة. الله، فين يا عم يقول لك الكتاب والسنة؟ طيب فين الثنائية ديت؟ مش عمرها ما كانت موجودة، لكن دي من بعد بقى انتشرت وسارت من بعد الخليفة المتوكل. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم من القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.